زمان لما كنا بنتكلم عن الفيلر والبوتوكس كان الموضوع مقتصر على سن معين عشان بس يحارب التجاعيد اللي ظهر، لكن دلوقتي الموضوع بقى جنوني. في بنات بتستخدمهم من سن 15 و16 سنة. فاحنا كده مش بنحارب التجاعيد او مش بنحارب الزمن، احنا بنحارب الطبيعة البشرية اصلا. ولو دورت بقى في احدث الترندز في عالم التجميل هتلاقي ترند غريب جدا بيحقنوا فيلر في الاكتاف، حاجة غريبة جدا. والترند ده انتشر بسبب مغنية كورية مشهورة اسمها جيني كيم، كانت يعني بتستعرض شكل اكتافها وقالت ان هي بتحقن فيلر فيها، فالناس بقت تحقن فيلر في الكتف وبقت تحقن بوتوكس في الرقبة كمان عشان يبقى الشكل يعني بيرفكت. فانا بصراحة مش عارفة ايه اللي بيحصل، بس خلينا نرجع كده بالزمن ورا ونشوف اصل الهوس ده بدأ ازاي. طيب البوتوكس اصلا في البداية كان علاج وكان متعارف عليه من زمان قوي، من الثمانينات والتسعينات، بس الدكاترة مع الاستخدام اكتشفوا ان المنطقة اللي بيتحقن فيها بيبقى ما فيهاش تجاعيد، ومن هنا بقى ظهرت الشرار. طيب ازاي اصلا البوتوكس ما بيخليش فيه تجاعيد؟ وظيفة البوتوكس ان هو بيبقى مانع للاشارات. يعني ايه؟ بيمنع الاشارات العصبيه ان هي توصل للعضله فتخليها في حاله استرخاء تام، وده اصل سبب التجاعيد، ان العضله بتنقبض وتنبسط. يعني انا لما ارفع جبهتي كده ده انا كده شد العضله، لكن لو انا سايباها انا كده مسترخيه. فدي الحاله اللي بيفضل فيها البني ادم بعد ما بيحقن البوتوكس. تطور الفيلر بقى كان اسرع. ليه؟ لان اشهر المواد المستخدمه فيه مادة أصلا طبيعية جسمنا بينتجها لوحده، وهي مادة حمض الهيالورونيك. وظيفتها إيه؟ إن هي بتحبس المية تحت الجلد، فبتدي شعور كده إن الجلد مليان صحي شكله فيه نضارة. ففي البداية الفيلر والبوتوكس كان للشفايف للخدود، بعد كده بقينا نحدد الفك والدقن، وبعديها بقى في الجبهة والرقبة، ودلوقتي في الكتاف. أعتقد التحول اللي حصل ده كان موازي مع تطور الفلترز بتاعت انستجرام او بتاعت السوشيال ميديا كلها. ليه؟ لان الفلترز دي في الاول كانت بتبقى مجرد ان هي بتظبط الاضاءة، بتدي لون كده خفيف، بتشيل الهالات، حاجات كده بسيطة. لكن الموضوع تطور وبدأت ان هي تغير شكل وملامح الوش، اصلا بقت تنحت الوش، تسحب العين، تعمل يعني حاجات غريبة كده. فمع التطور ده الناس بقى عندها سعي للكمال الوهمي طبعا، وان هم بقوا عايزين يبقوا شبه حاجة مش موجودة أصلا، شبه حاجة على السوشيال ميديا. فأنا مش عارفة الموضوع ده حرية شخصية ولا ضغط من المجتمع أصلا. ممكن تقولي رأيك في التعليقات، لأن خلي بالك معايير الجمال نسبية. يعني اللي أنا بقى شايفاه حلو مش ضروري ان انت تشوفه حلو. تاني حاجة ان هي بتتغير بسرعة جدا. يعني الاول كان الوش المليان حلو، بعد كده لا، الوش المتحدد الرفيع، وبعديها الكتاف الرفيعة كانت حلوة، دلوقتي الكتاف العريضة. فالموضوع بيتغير بشكل سريع جدا، كأننا في سباق جنوني، واللي بيدفع الثمن احنا واحساسنا بالرضا عن نفسنا. فالسؤال اللي انا عايزة اسأله دلوقتي، هل انت شايف انك حر لما بتجري ورا الحاجات اللي السوشيال ميديا واللي المجتمع بتجبرك ان انت تعمله؟ هل انت حر لما تقرر ان انت تتصور بس بفلترز بشكل معين؟ يا جماعة اصل الموضوع متغير جدا، ده احنا ملامحنا بتتغير في المواقف المختلفة، يعني في الاضاءات المختلفة، في المواقف المختلفة شكلنا اصلا بيتغير. فانت ازاي عايز تظهر كل مرة بنفس الشكل؟ حاجة غريبة جدا. وفي النهاية أنا مش ضد الجمال، لكن أنا ضد إن احنا نتحول كلنا لنسخ شبه بعض عشان نبقى شبه الترندز ونبقى مواكبين يعني آخر التطورات. فأنا شايفة إن الجمال الحقيقي هو في الشجاعة، شجاعة إن أنت تبقى متقبل نفسك بكل عيوبها، وإن أنت تبقى متصالح معاها، وحرية إن أنت تختار اللي مرتاح معاه واللي لايق معاك. فلو عجبك الفيديو متنساش تعمل لي لايك وسبسكرايب وتشير الفيديو كده مع حد من صحابك يمكن يكون مهتم بالفيلر أو البوتوكس. اصلا اعتقد ان عمري ما اعمل فيلر وبوتوكس لسبب واحد، انا بحب اجرب الحاجه قبل ما اعملها يعني، او قبل ما اشتريها او كده. فيعني افرض ده عملت حاجه ما عجبتنيش ارجعها ازاي؟ اوكي، خاطره كده، خاطره عدت عليا.